to my YouTube channel. أنا اسمي مايا نعمة والتلاميذ الحلوين. اليوم عيد، واليوم أول مرة أنا بظهر معهم. هن عملوا الظهرة، هن they planned it، مع إنه تغيرت 1000 مرة ظهرتنا. يعني صرنا أول location غير لتاني location، ثالث location، رابع location، آخر شيء قررنا نستقر هون. So بدي أعرفكم على السنوشة، تعرفوها من مايا School of Arts، تيما the queen، فرح، تشيرو. Girls، يلا اختصار شو صرنا عاملين لهلا؟ Girls day out. Road rage. Farah woke up late and then we all went to ABC because we planned to go to a trampoline park there. And then that didn't work out, so we came over here and now we're gonna go walking to Popeyes. Yes. So did you hear that, everyone? Maya's trying Popeyes. ايه yes. So اليوم رح نصور لكم كيف رح ناكل اليوم Something. Junk We don't know how food. to say it. Yes، انا وسنة اول مرة ندوقه، شيرو كمان، فرح كمان. بس تيما بس تيما ضايقته وعايشة عليه. Okay, so let's go. انا وعدتهم نروح مشي هيك بنحرق شوية calories قبل ما ناكل. فرح lead the way. في واحد I guess اسمه كان Karma. كارما. ليش عملتي له؟ عشان دفشت امزح حاطط في ريحة أرجيلة. ايه هونيك بأرجله. My God، لو بتعرفي فرح شو قالت لي هلا، شو قلتي لي؟ رجعي عيدي. انتبه ما يسرقوا لي تليفوني. قلت لها بس انه مسكته بايدي، قالت لي ايه انت مسكتيه، معقولة يسرقوه؟ خفنا. Girls تهدوا بكل شيء. عم ياكلوا بوزة، عبالكم بوزة؟ ايه. اسمع، oh my God, good boy. يوهو. Hi. شاب. انا عندي مين pincher كبير. Good boy, good boy, good boy. مايا بس تشوف I كلب. love you. My fitness. ايه، you found out. ايه شو كفي؟ عم بقول لهم كبروا ستباتكم لما تحسوا فيها ماشي. بس شوفوا سنة she suffering. سنة قالت لي بدنا نطلع للطلع، قلت لها يا سنة، قلت لها منيح شربل تاكسي، روحي روحي اوبر. بدنا ننزل نمشي. النزلة اسهل، النزلة اسهل. ليكو كل العالم عم تمشي. Okay، نحن صرنا هون و this is Tima's favorite like place. جينا كلنا كرمال ندوقه. شو فروحة؟ فروحة شو طلبت؟ كول سلو. كول سلو. نحن no، طلبنا هيك meals. تخبيص. تخبيص تخبيص. So انا رح نسوي لكم شو طلبنا والاكل اجا. يلا شو بدكم تذوقوني؟ يلا هيدي البسكت. فرح رح تحبيها. طيب okay، نحن طلبنا wraps هون، هون في Tenders. Tenders. يلا let's eat. صحتين girls. مش ناقص صحتين. Fries، لازم تقولي fries. This looks good. Yeah, the fries are good. I tried them. هي هي كلنا عم ناكل. برافو girls، لانه عنا مشي طويلة هلا بنوصل لتحت. Okay سنة عم بغذي حالك. Cheers, cheers, cheers فروحة. Cheers. Sorry. كيف كانت؟ good. Experience. It was supreme. تيما اكيد رح تقول good. It was yummy. Okay. انا احترقت. احترقت Show من them the الحار. gift for Nemo. بس it was good. Yes، كنت وصلت لها. انا بحس كانوا ناشفين، انا ما اكلت بس هيدا review review. اكلت بس salads وخبزه، قال لي ما لها طعم، قلنا لها مفروحه ما انت طلبتي خبزه ما فيها شيء. شيرو اكلت شيء كثير طيب plain، بس اكلتها كلها. برافو شيرو، I'm proud of you. وطلع له لنيمو، ل my dog، ل mini pinscher. From Auntie Tima. From Auntie Tima chicken strips. Thank you. ولو. يلا، شو ال plan هلا فروحه؟ بشير؟ My sweater. Yes، يلا بشير. بعدنا انا وصلنا. عبال عبالهم بشير، شو قولكم ناكل؟ بشير بشير. نقطع الشارع، نقطع الشارع، ما بعرف اذا رح يوقفوا لنا. فرح انتبهي. We're in Lebanon. فرح انتبهي. عمو. Find a sports car. عم لا انتبهي هاي. فرح قلبها قوي مثل بيا، اسم I'm الله. going with them. I'm getting married. فرح بحسك انت ماشي كانه ميشيل قدامك، يعني ما بتخاف مع ميشيل خلص. شوي ميشيل. ميشيل. Oh, thank you, so sweet. Okay. Always the Chevrolet or like the big cars, the nice cars. انا كثير تعال فرجيهم على هيدي. يلا. صخرة الروشة. Oh my God، wow، شو حلوة. فكرة I've never seen it like هيك. I see it in pictures. شو حلوة. حلوة. Wow، ايه صوروا مثل ال tourist. في حصان. بدكم تضحكوا. فكرت انه هوليك اثارات. انا كمان. انا قلت شو طلعوا عليه؟ طلع هول للجسور، بكونوا يعملوا جسر. Wait، لشو؟ خليهم شكلهم مثل ليعملوا الآثار. Bridges، فهول بيكونوا like foundation لل bridge. Okay، احكي Spanish. Lo siento, yo no tengo dinero. Yo quiero dinero, no tengo. Hi. ايه. ¿Dónde es la biblioteca? Where is the guys؟ انا ماسكه علبه، عم ينقدوا كلهم بدهم العلبه. هي ما بقلبها شيء. لنيمو. عن جد ما بقلبها شيء، شقفه. It's for Nemo. هلا عرفنا ليه في شاب كان قاعد هون عم يعمل meditation. ايه ايه. C'est vrai que je m'imagine. J'aurais dit, شو؟ كلب كلب. وين وين كلب؟ مش حقني بعدك وخليكم على فرد مال خليني اطلع. لا لحظة، مفلوج؟ ايه. عمو مفلوج. ايه مفروض، بس كثير cute، كثير شاطر. إيه. برافو، good boy, good boy. ليك هو بعدهم معه. ما شاطر، بس عم بيحكحك، ما تغشوه. لا ما انا ما شيرو حزيت تحمست. Okay، البنات عم يفكروا ياكلوا بوزة هلا، شو رأيك؟ Yes, yes. سنة ما بتقول لا لشي، اسم الله عليها. ايه، انوعة. انوع كل شيء، كل شيء خاصة بالاكل والظهرات. سنة اهم شيء الاكل. بس قولوا لها امشي شوي. لا. شو؟ حنموت. يلا. يلا فوتوا، الله بيعيننا، الله يعيننا. 5000 كالوري اليوم عملنا رايحين نظهر. عملنا المشروع كان rollers ونعمل تسلق جبال وننط على الترامبولين. اكلنا بس. كله اكل، مشروع اكل كان. شيرو رح تاكلي ورح تكبيها مثل العاده. ما بعرف. ما بتعرف، انا بعرف. شيرو هلا بتشتريها وبتمسكها لتدوب بايدها بتوقع. Okay، خلينا نطلع هيك نفرجيهم كل واحد. شيرو. شيرو، شيرو حامضة. ايه ليه عم تخبيها؟ ليه عم تخبيها؟ عم تاكل، عم تاكل sugar كلنا. ليكي انا قلت لهم شغله للبنات، قلت لهم انا بعذبكم بصفوف الرقص و team work makes the dream work. So هلا عم باكل معهم بوزة، بدهم يطعموني بوزة عم بمشي معهم. يلا اهم شيء بظهر معهم مرة بالسنة، هيك ما بنبين بلاوين. اذا كل يوم بنظهر معهم بتحول لبالون، بنصير بصف الرقص balloons، ما بقى تشوفونا رشيقات وحلوات. عادة we don't do this. This is just a one. ماما عم نمشي عم نهضم. احلى شيء فروحه قالت لي انا كل يوم هون، كثير طمنتني كثير. قبل ال diet. قبل not always, surprisingly. ايه. ما كان بدي ايه. بعد البوزة وصلة فنية على البلد. حدا خرب لكم اياها. تعال نعمل، عم جرب افتحه. بعد في انا ما خلصت. حدا يعمل لي hotspot please.